السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى يا ربي تكونوا بخير وبالف خير، ضاحكين ناشطين وفرحانين واموركم كلها على خير يا ربي. مرحبا بكم معايا في نهار جديد، فيديو جديد ان شاء الله. هذا الفيديو غيكون خاص جدا بغسالة الاطباق او لا غسالة المواعين. اكثر من 10 سنين وانا كنسمع على غسالة المواعن، ولا عمري انني تخيلت في يوم من الايام انني نجيبها لاسباب عديده. اولا انا اصلا يعني خفيفه يعني في غسيل المواعن. كيعجبني نغسل المواعن لانني كنفرغ طاقتي فيها. كنرتاح ملي كنغسل المواعن. دائما في بالي انها كتستهلك الضوء، دائما في بالي انها كتستهلك الماء. هادشي اللي الصراحه اللي كان في بالي دائما. الفيديو غنهضروا على غسالة المواعن بصفه عامه، غنهضروا على الماركات، غنهضروا على الاسعار، غنهضروا على احسن نوع ممكن تجيبي، غنهضروا على الاهميه ديالها. غنهضروا هل كتستحق انك توفري من الفلوس وتجيبيها الدار ولا لا. غنهضروا على المقاس ديالها، واش ينفع انك تجيبيها للدار ولا لا، وكيف قلت لكم الانواع ديالها. المهم اختي، الا كنتي اول مره كتشاهدي القناه ما تبخليش عليا باللايك وبالاشتراك، والحبابين اللي عندي في القناه ما تبخلوش عليا باللايك. بالنسبه لاهميه غسالة المواعن كتحدد بناء على ظروف كل شخص. يعني مثلا لو وحده وضعها المادي كيسمح او الميزانيه ديالها كتسمح انها تجيب غسالة المواعن، فانا كنصحك انك تجيبيها. غير الواحد ياخد بعين الاعتبار ان غسالة المواعن شي حاجه كماليه ماشي اساسيه، بحال الثلاجه او البوطاغاز او الفران. هادو شي حاجات اساسيين في الدار، ولكن كيف قلت لكم انه طالما جهاز متاح لانني نجيبه، مثلا انا كوحده موظفه او وحده كنقرا او وحده كيجوني الضياف بزاف، او احنا مثلا عائله كبيره او وحده سيده مريضه، يعني ظروف كتسمح لي مثلا انني نجيبها، فانا كنصحك انك تجيبيها. لانه بكل صراحه غساله ديال الماعن كتقلل من وقتك في الكوزينه، كتقلل من التعب ديالك من الوقفه بزاف. وطالما موجود عندك المكان اللي تحطي فيه الغساله، غير توكلي على الله وجيبيها. بالنسبه للنوعيه، بالنسبه للمقاس، بالنسبه للقياس ديال الغساله نفسها، مهم مبدئيا الغساله كتقاس بالفرد ماشي بالكيلو. يعني مثلا كاين 4 فرد، 6 فرد، 8 فرد، 10 فرد، 12 فرد، 13 فرد، 15 فرد. بالنسبة للأسعار كتبدا هنايا في مصر من 4500 جنيه حتى ل 16000 جنيه، فعلى حسب النوعية، على حسب نوعية الغسالة اللي غادي تجيبي. انا كوحدة اول مرة باغا نشري، شنو احسن بالنسبة لي نشري؟ واش نشري الصغير ولا نشري الكبير؟ مهم بالنسبة ل4 فرد حتى ل8 فرد، هادو كيتحطوا فوق الرخامة، هادو مكيتحطوش لتحت لانه كيكون المقاس ديالهم صغير. تمام. كيقول لك فرد، شنو فرد؟ فرد يعني ما كتحسبش بالكيلو. شنو الفرد؟ الفرد مثلا الاسره فيها 2 الناس، هادو كيتحسبوا 4 افراد. الاسره فيها 5 الناس، هادو كيتحسبوا 10 افراد. يعني كل واحد مثلا طبسيل وطبسيل، معلقه، فرشيطه، كاس، كيحسبوها بحال هكا. تمام. انا اللي جبت هنا جبت 12 فرد، انا اللي جبت 12 فرد، يعني احنا يعتبر ما شاء الله 5 افراد، انا جبت 12 فرد. هي اللي فوق كتكون مقاسات وحده، اللي تحت يعني من 10 فرد حتى ل 15 فرد كتكون نفس الطول، نفس العمق، نفس العرض، نفس القياس وحده. وكيفاش الفرق؟ من الداخل في الحموله، هو الفرق كيكون غير في الحموله. كيكون مثلا في الستاندات اللي كيكونوا لداخل، كيكون في هاد السنينات شحال فيها، كتكون في سله المعالق كتلقاي مثلا وحده كبر من الثانيه. كتلقاي في التصميم، يعني كل حاجه كل ما كانت مثلا كبر كل ما التصميم ديالها من الداخل كيشيل اكثر. فهمتوا كيفاش؟ فهذا هو اللي باش كيكون هكذايا الفرق، هذا باش كيكون الفرق. وفي الرشاشات كاين اللي فيها 2، كاين اللي فيها 3، هذا هو اللي الفرق. اما كتلقاي نفس الطول، نفس العرض، نفس العمق. بالنسبه للماركات ديال الغساله، طبعا كاين ماركات بزاف وشركات بزاف، كاين شارب، كاين تورنيدو، كاين بزاف. غير هي كتختلف على حسب كل شركه، يعني ليها سعر معين. كاين اللي رخيص، كاين اللي شركه تلقاها رخيصه، كاين اللي شركه كتلقاها غاليه.
الاختلاف كيكون في بعض الامور، بحالاش مثلا كاين شي شركه كتلقايها ضاربه في السوق بزاف، سمعتها مزيانه، كاين اللي لا اولا كاين اللي شويه. كاين تاني انت كوحده مثلا اول مره غتشري غسالة الماعن، غتركزي في هاد الامور اللي غنقول لك مزيان مزيان. انا ممكن نشري غساله تكون رخيصه، تمام، ولكن القطع الغيار اللي فيها مثلا شي بياسه خسرت ليا مع الوقت، بغيت نبدلها نقدر ما نلقاهاش. الا كاين شي شركات اللي القطع الغيار ديالها ناقص او شبه ما كاينش، هذه حاجه. كاين لي شي شركه اللي معاملتهم ما زويناش، يعني مثلا عندك غير شي مشكله هكذايا في الغسالات، تعيطي ليهم اليوم حكا غدا يجرجروك شهر، يجرجروك اسبوع، يجرجروك 2 اسبوعين. مثلا انا الغساله اللي جبت تورنيدو ماركه تركي، طبعا هذه الشركه معروفه تابعه لتوشيبا ابو العربي. الاسباب اللي خلاتني نجيبها سمعتهم مزيانه في السوق، هذه حاجه. الحاجه الثانيه معاملتهم مزيانه، وقع عندك اي مشكل، يعني بحال مثلا غير الثلاجه، ملي كيوقع عندي شي مشكل في الثلاجه كنعيط ليهم، ما كيتاخروش، كيقول لك غدا فندم يكون عندك الفني الصيانه، كيقول لك 12 صافي كيجي عندك 12، كيقول لك الوحده كيجي عندك الوحده، كيمشيو مره جوج ثلاثه دغيا كيجاوبوا، ما عندهمش مشكله نهائيا معك. الله يجعلك تعيط عليهم حتى 10 المرات. يعني المعامله يعني سمعتهم في السوق، هذه حاجه. زائد القطع الغيار اللي فيها موجود في السوق، موجود. الاهم رخيص، لان كاين بعض الشركات بزاف القطع الغيار ديالها موجود ولكن كتلقايه غالي بزاف. شتو يعني غير شي بياسه مثلا تخسرات لك باش تغير تبدليها اولا تصايبيها غاليه بزاف. هذه من الاسباب اللي خلاتني هكذايا نجيب شي حاجه هكذا تابعه ابو العربي توشيبا. بالنسبه الحاجات اللي فيها واش موفره، يعني مثلا داك المواد التنظيف واش موفره ولا ماشي موفره، هي مواد التنظيف غاليه واحد شويه، ولكن مقارنه يعني راه كتبرك عندك فتره طويله، راه ما كتبقاش عندك شهر، كتبرك عندك فتره اطول، مع انك يوميا كتغسلي بها، ولكن كتبقى عندك فتره طويله بزاف. ولا جيتي تضربي الحسابات، يعني مثلا انا بالنسبه للفيري اللي كنجيب، انا كنجيب النوع الفيري، لان الانواع الثانيه ما كنجيبهاش. علاش؟ ما كترغويش ليا البنات وما كتغسلش ليا مزيان. فيري كنجيبو راه غالي ماشي رخيص، وكيستهلك يعني كنستهلكو بزاف. الا جيتي تضربي الحسابات راه غتلقاي فرق بسيط، يعني جيتي تضربي الحسابات غتلقاي فرق بسيط بزاف. والفرق انك كتحافظي على يديك وكتحافظي على وقتك. موفره بزاف في الطاقه، موفره بزاف في الماء، عكس ما كنت اتخيل. يعني انا كوحده كنت كنتخيلها كتستهلك الضوء بزاف، بالعكس زيرو طاقه. كتستهلك الماء، كنتخيلها كتستهلك الماء. الا جيتي نقارنها بغسيلك نتيا في الكوزينه، راه انت كتستهلكي الماء اكثر من الغساله ديال الماعن. بالنسبه للتنظيف الصراحه كتنظف مزيان، كتخرج المعينات كيشقشقوا. فيها الزيت، هاد الزيت يعتبر بحال ملمع. فيها داك الاقراص، يعني اللي بغيتي تحطي داك المسحوق اللي هو البودره، ممكن تديري الاقراص كديريها غير نص، ما كديريهاش كلها، غير نص، يعني كتبقى عندك حتى فتره اطول. وفيها الملح، العلبه ديال الملح فيها 1.5 كيلو، كتجيبي العلبه فيها 1.5 كيلو. اول استخدام كتحطي كيلو، كيبقى عندك كتنسيه، كتخلطيه مع واحد ربع كاس ديال الماء وكتحركيه تمام، وكتسدي عليه في ديك الحفيره. غير انت ملي تكوني تحطي في ديك الحفيره حاولي على يعني قدر المستطاع ان داك الملح ما يطيحش لك ما يطيحش لك هذا، باش ما تخسرش لك الغساله. هو الدور ديال هذا الملح بحال اللي كيحافظ على الغسال، هذا هو دور الملح. وكيف قلت لكم كيبرك عندك فتره طويله، كيطلع لك اشاره ديال الملح راه ناقص، راه ما كاينش، فهمتوا؟ كيطلع لك. انا هاد النوع اللي جبت تاتش، هذا هو الموديل اولا الاصدار الحديث الاخر ديال هاد التورنيدو. كاين النوعيه الاخرى القديمه، وكاين هاد النوعيه ديال الجديده. النوعيه القديمه لقيتها ناقصه بزاف في السوق، وناس بزاف ما نصحونيش بيها، قالوا لي خذي الجديد احسن. حتى في اللون يعني متاح غير هذا اللون، هذا الاسود، ما كاينش فيه يعني الوان اخرى، كاين هذا اللون. لان هذا اللون اصلا ما كيخليش يعني
قال لك هذا النوع هذا ما كيصديش اصلا، لان داك النوع الاخر ديال السيلفر او الفضي قال لك مع الوقت يقدر هكذا يصدي. زائد ان هذا الاصدار الحديث فيها 8 البرامج، يعني البرامج زايده، زائد زايدين رشاشه، زائد داك السنينات اللي لداخل زايدين، فهمتوا؟ هذا هو الفرق. وطاتش، انه موديل زعما طاتش، فيها امكانيه ديال نتوما عارفين الدراري الصغار كيبقاو يلعبوا في هذاك الامكانيه انك تحكمي فيها هكذا باش الوليدات ما يلعبوش فيها. بالنسبه لطريقه الاستخدام، مهم معروفه ان ايكو هو احسن برنامج اقتصادي موفر، كيبرك تقريبا داك 4 السوايع، وكاين برنامج ديال نص ساعه، كاين برنامج ديال ساعه، المهم اللي بغيت كاين ديال ساعه ونص اللي بغيتي موجود. غير هذاك نص ساعه وساعه ما كيغسلوش مزيان، هو كيغسلوا ولكن مقارنه مع البرنامج الاخر مزيان. علاش؟ لانه داخل فيه التعقيم، داخل فيه يعني داخل فيه بزاف. ومعروفه الغساله كتغسل بالماء ماشي طايب ولا سخون ولا، راه نقول لكم واحد درجه الحراره يدك ما تستحملهاش، طيب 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 بزاف. راه ما كتخيلوش ان من غير ملي كتغسل وكتسالي وكنحل الباب راه كنتصدم من داك السخونيه وداك البخار اللي كيطلع. المميزات اللي فيها عاوتاني ان في امكانيه تغسلي من الفوق بوحدو، تغسلي من تحت بوحدو، في امكانيه الشطف، يعني طبعا ملي كتجي تغسلي الماعن راه ما كتغسليش اولا كتشلي ولا كتحيدي غير داكشي البقايا ديال الاكل من المعينات وكتحطي مباشره. يعني مثلا الكاس يومين 3 ايام مثلا ما تغسلش اولا شي حاجه بقايا بقات لاصقه فيها، الغساله كتغسلها لك. يعني في امكانيه الشطف انك تغسلي قبل ما كيغسل لك داك الغسله الثانيه، كاينه فيها تقريبا شي ربع ساعه. في امكانيه قلت لك تغسلي غير الفوق، مثلا الماعن عندك قلال تقدري تغسلي غير الفوق، اولا الماعن عندك القلال التحت ديري لتحت هذاك الستاند اولا داك السنينات كتقدري تحكمي فيهم، تهبطيهم مثلا الى ما عندكش بحال هكذا الطباسل والكؤوس تقدري تنزليهم مثلا عندك غير الحلال اولا الطناجر. المهم كتبقى غير عاوتاني مساله الرص البنات، الرص لان المعينات خاصك تحطيهم مقلوبين وتحطيهم قادين، هي راه ما شاء الله كتهز. غير خاص الواحد يتعلم هكذا يحط، يعني في الاول كانت كتجيني شويه صعيبه. بالنسبه لهذه ديال المعيلقات راه كتكون فيها داك سميتو اللي فوق مسدوده فيها، يعني حتى لما بغيتش نستخدمها راه ما نستخدمهاش، نحط المعيلقات بوحدهم هذا بوحدهم. غير هي الميزه اللي فيها ما كتخليش هكذا الماعن يبقاو يتقرقبوا وصافي، كتخرج المعينات ناشفين، هو ماشي ناشفين 100%. يعني بحال هاد الغساله اللي عندي خصني ضروري نحلها ملي يعني كتغسل كتحليها، يعني بداك البخار ديالها كيمشي فكينشفوا مع داك الهواء. وهذا كاين نوعيه الغسالات اللي كيتحلوا بوحدهم، انا ما عنديش، انا هذه كان ضروري خصني نحلها لراسي، يعني ما كتحلش بوحدها. بالنسبه للسعر انا البنات هذه خديتها ب7200 جنيه مصري، ما كاينش اقل من هكا، يعني ارخص سعر لقيته. يعني الى بغيتي من 10 فرد وبغيتي شي حاجه يعني ماركه صافا 6800 جنيه وانتي طالعه، يعني داك 4500 درهم السعر. لا بغيتي شي حاجه صافا وانتي طالعه توصل حتى لداك 8000 درهم ديالنا. كنظن نفس الاسعار ديال المغرب، يعني في اعتقادي ما عرفتش، انا ما عرفتش بشحال الغسالات الماعن في المغرب شحال دايرين، ولكن كنظن لانني كنلاحظ ان الاجهزه الكهربائيه مقارنه مع المغرب دائما كنلقاها في التقريب او بحالو. من شحال هذه وانا باغا نجيبها وكنقول واحد يوفر مصروف ديالو، يدير صناديقه وكل مره يحط فيها حاجه وينساها. الله يجعلك تجمعيها على عامين، الله يجعلك تجمعيها على عام، مهم نسايها. الصراحه زوينه كتمتردة، لانني كنقول فين غنحطها، يعني ديما كنقولوا فين غنحطوها. مؤخرا شجعوني عليها بزاف البنات وصافي، لقيت حتى راجلي تا هو متحمس، قلنا صافي نجربوا. من بعد داك المرضى الزينه اللي كنا مرضناها ملي نتوما عارفين المرض والبرد، خاصه في داك المرض ديال البرد وهذا، الماعن كيكترو، الكيسان كيكترو،
مشكله شكون اللي غادي يغسل لك داك الماعن مثلا، والحاجه خصها ديما تغسل مزيان والماء سخون. يعني هاد الميزه الغساله انها كتعقم، كتغسل بالماء طيب ديال الصح. هادشي اللي هذه ميزه فيها كبيره بزاف. وانا صراحه من داك الناس اللي كيعجبني نغسل الماعن، كنعشق نغسل الماعن، كنرتاح في غسيل الماعن. زائد انا اصلا خفيفه في غسيل الماعن، ولكن احيانا ظروف، المهم تكون عندك في الدار ظروف كيف قلت لكم، ظروف مرضيه، يقدر ظروف جايين عندك ضياف بزاف، صراحه كتنفع حاجه تكون عندك في الدار احسن من انها ما تكونش عندك. فهمتوا كيفاش؟ وكيف قلت لكم موضوع المقاس، انا هاد البلاصه كانت فيها المجوره، نتوما عارفين كانت فيها المجوره. اضطريت انني يعني انا كنت مدخلها في واحد القنت لداخل، ما سلكنيش لانه وحده الشباك. والمشكله ان الشتا يعني مشكله، خفت تخسر فهمتوا، خفت تخسر وهذا. فاضطريت انني غنحيد المجوره من هنا، والراجل اللي صوب ليا هذا الكوزينه هو اللي غادي يقاد ليا المجوره بوحدو، غيدير ليا الرخامه بوحدها وغيقادها ليا في الجهه الاخرى. وحتى هاد الخاويه هذه اللي ديال الحاشيه ديال هاد المجر غادي يصوب ليا وحده، المفروض خصو يجيبها ليا باش تجي هكذا بالعباط ديال الغساله، باش تجي هكذايا مقاده وما تبقاش هكذايا الخاويه اللي فيها. صافي هذا هو الحل اللي درت. المهم هاد البلاصه شتو، هاد البلاصه هي كيحطوا فيها الزيت، كطلي عليها راه كتاخذ فتره هي طويله كنعمرها، وكل مره انت كيبان لك ان فيها الزيت صافي ما تضيفيش، الا شفتيها بدا كيتنقص زيدي. هاد الجهه هاد البلايصه كتحطي فيها هاد القرص، ما كديريش كله، كتاخدي موس حامي هكذا، اولا كديري مثلا فوق البوطي سخون وكتقسميها على جوج وكتحطها غير نصف ماشي كامله. وكاين الناس اللي ما كيحطاش كاع في داك البلاصه، كاين اللي غير كتلوحي، راه كتقدري غير تلوحيها وصافي، تلوحيها في هكذا في الشبيكه هنا لداخل كتخدم وصافي. والملح راه قلت لكم في داك الحفيره اللي لداخل كتلقاي فيها هكذايا الملح، صراحه كتهلا في الماعن. غير واحد النقطه تاني بغيت نشير ليها البنات، دائما ملي تجي تغسلي هكذا تشغلي الغساله اول مره ضروري كتشليها، ومره هاد الادوات ضروري تنظيف، يعني ضروري تحافظي عليها. واحد النقطه بغيت نشير ليها، ان ملي تجي تشغليها خصك تاكدي من هاد الفرفاره واش كاينه شي حاجه كتزحلقها ولا لا. شتو يعني مثلا تكونيش حاطه المعينات مزيان، بحال مثلا حطيت لكم هكذا موس اولا معلقه اولا شي حاجه، لا حطيها مقاده. يعني شتو يعني دائما تاكدي بان الماعن مرصوصين مقادين محطوطين مقادين، سواء من الفوق اولا من التحت، هادو كلهم كيتحيدوا، يعني ضروري كتغسليهم. هاد الرشاشه كتحيد، هاد الفلتر هذا كيتحيد. المهم هاد الادوات كلهم كيتحلوا وكتعاودي مره هكذا تغسلي لهم هذيك الغسيله مزيان هكذا باش كتحافظي على غسالتك مزيان. لان احيانا الا يعني ما كنتيش كتغسليهم مره راه بعض المرات الماعن ما يطلعوش لك مزيانين، فبالتالي خصك ضروري مثلا نهار نهار لا هاد الفلتر وهاد الادوات كلهم ضربي عليهم هكذا بواحد الغسيله بواحد الفرشه باش هكذا يتغسلوا مره هكذا دوره تنظيف لوحدها مثلا مع ملح الليمون. كنتمنى الفيديو يكون خفيف ظريف ويعجبكم ويكون مفيد فعلا. وكنشجعكم يا البنات وكنحمسكم ديروا صنيديقه، وفروا هكذا من المصروف ديالكم، والله غتنفعكم بزاف. راه الواحد ما كيدير بحقها غير اللي جابها وجربها والله العظيم الا كتنفع. المهم الكبيدات، هلاو في ريوسكم ونتلاقاو ان شاء الله.